الخوت نتمنى الصوت والصورة يكونوا مزيانين دابا. الله يجازيكم بالخير اللي غيطلع في التعاليق. السلام عليكم بعدا، الله يرضي عليكم وعواشر مبروكه، الله يرحم لكم الوالدين. اكدوا لي بدل البلاصة اخويا واش مزيان دابا الصوت والصورة. خويا ايمن خوتي كاملين ما تقلقوش، شوف كالما كالما، خاص هاد الانقسام نحيدوه باش كلهم يتحملوا المسؤولية ديالهم. حتى واحد فينا ما كيعطيه موكوينه ولا شي لعاب ولا يتمنى. بركة من داك التقاذف ديال الاتهامات، داك الشيء الخاوي. بيدرينيو ما يلعبش، ارتور ما يلعبش، ناقص بورا مرتينا. الناس اللي كتعاير فيه على قبل الساخي مزيان. دابا المدرب انا ما متفقش معاه دابا الخوت، انا عطيتك المساندة في الوقت اللي خاص المساندة، حتى ولينا كنسمعوا الهضرة عند اللي يسوى واللي ما يسواش. الخوت واش مزيان ال live؟ الله يرحم لكم الوالدين. coaching معاك خويا ايوب، هذيك ال formation الاولى داخله متقوبه ما يمكنش. الله يرضي عليكم الخوت. ايمن خويا انت شوف، انا ماشي كنقول لك ما ديرش، ما تحملش المسؤولية ديال هذا ارحل وهذا ماشي ارحل. انا نقول لك راه من بعد غيدورها لك الناس ويقول لك انت كنتي كدور هذا وتصيفطو وتمشي. انا الا اختلفت معاك اخويا الودادي un certain temps ياك على الوداد، على موكوينه، ماشي موكوينه با، على صالح الوداد. ونعاود النمرة، الاخ باقي ما والله الا باقي ما جلسش، مصيفط ليا message. الطبال ديال سعيد الناصري ويتمنى سير دابا سرع عباد الله في شوف تيفي وقول لهم حلوف والله ياخذ الحق في اي واحد كيسترزق على الوداد. ما فهمتش هاد الناس هاد النوع هذا. 06 26 24 18 54. والله خوتي نشوك دابا هاد النوع اللي حاضي لك هذيك الدورة. انا حتى هذا الرقم ديالي حيت كيدخلوا عندي بنادم ما فهمتش شكون اللي كيعطي نمرتك للناس. مرحبا يعطيو ما يقول لك الاحترام واش نعطي لفلان النمرة، ولكن مزيان. موكوينه صيدتينا اليوم، شي واحد في المكتب يقول ليه راه سانداونز مرة اخرى راه ما ديتي بها والو. والناس اللي كانت كتعايرني على الساخي عارفكم، قول لي اسمح لينا ولد الراضي، انا نقول لكم اسمح لي على موكوينه وغاده. الناس اللي فيما كتنعت طبال طوطوط، خوتي انا راه كثرتوا عليا في هذا الفيسبوك و surtout الوداديين، راه والو، راه تماره كنضرب اكثر منك انت اللي كتعايرني ب faux نمره وداير faux compte كدور تعاير في عباد الله. ولكن والله دابا انا سمحت في حقي بزاف وقلت المرة اللي فاتت والله يا خويا ما نزقلك. هناك تهاون كبير خويا علي من طرف اللعابه. السي حركاس اش كدير لينا ملي سال الماتش؟ علاش؟ شكون انت؟ شكون انت؟ شكون؟ لعاب بزعطه، جمهور كبير هذاك كيستاهل الاحترام، وكلشي سارد وكلشي فازق، والجماهير في المغرب كاملة هي اللي كتضحي، وانتم اللعابه كتجيو تبداو تعوجوا في رجليكم. باقي خاصنا نشجعوا اللعابه في الندوة موكوينه. قول لي شجعناك بزاف، عيقت علينا ولينا نسمعوا السبان من عند اللي يسوى واللي ما يسواش. ولكن انا دابا والله ما نسمح في حقي. حتى هاد الميريكان انا اللي كتقول لي ساكت باش تمشي للميريكان، حتى انا مشيت للميريكان تفل عليا. انا انسان درويش مريح غنتفرج معاك انا في المغرب، وما عمرني كنبيع بوحمرون على التسافيره ولا على توني. راه من 2016 وانتم كتلغطوا. سعيد الناصري اللي كتقول لي الطبل اللي راه ديتي معاه جوج عصبات وخمسة البطولات والسبان وال super coupe وما كيدويش. هادو يلاه بداو، يلاه بداو. تهضر على الساخي عايروك في الجروبات ولد الراضي، تهضر على بوهري ينوض لك حتى شي وحدين اخرين يعروك، تهضر على راه ما يمكنش الخوت نشجعوا وداد بحال هكا. مده الصلاحية بالنسبة لي انا ديال تشجيع القرعة الثلاث، العبوا ولا سير لداركم. نقول لك انا لعاب ولا مدرب يمشي في حالاته ماشي من حقي، ماشي من حقي، انا جمهور. mais هذاك المدرب خاصو لجنة تقنية اللي تجلس معاه، هذه هي الخدمة اللي باقي ما دارش ايت منا. هاد الناس اللي كتصيفط ميساجات وتبدا تعاير في عباد الله، زيد خرج دوي فحالك انت. ولا انت مدرك تجي تقول لولد الراضي كطبل، وانت ما كنقبل حتى واحد، ما كنعرفك لا انت لا ايتمنى لا نصيري لا حتى واحد، كنعرف الجمهور ديال الوداد والوداد. مالكم اش كاين؟ فين ما تنوضوا تبداو تلوحوا لبنادم الهضرة. زيد شكون اللي طبال؟ المريقيه ما كتقدرش تهضر عليهم في الفيسبوك، والله ما تقدر. كتجيو الناس الشرفاء ونموتوا على الوداد ويبقى فينا جمهور الوداد ونضيعوا الوقت ديالنا ونبحثوا ونقلبوا باش تجيو نتوما تقولنا طباله. ديال اش التطبال؟ ديال اش؟ زيد طلع حتى ال live وهضر. انت جالس في داركم مانطا والناس فازقه بصحة الوداد نشجعوها، mais انا كيبقى فيا داك الناس اللي مديبلاسين مع ولد دربنا مع ولادو، جوج في سكوتر، ثلاثة هو ولادو مصطفى مول الحانوت جي فازق. انا خويا امين الا كان بهذا المستوى المدرب فانا كناكد ال commentaire ديالك كنقول ضعيف بهذا التدريب هذا، ضعيف بالطريقة. انت كسبتي اوبينغ، علاش ما كتدخلش تلعب به؟ كتدخل تلعب بلا attaquant de pointe، l'adversaire كتعطيه الراحة. ايوا راه تعادلنا مع الرجاء، تعادلنا مع الجيش، تعادلنا مع بركان، تعادلنا مع الفتح. الفراقي اللي soi-disant كيلعبوا ضدك تاكتيكيا ما نجحتيش معاهم. يتمنى يتحل من المسؤولية ديالو، ما دارش لجنة ديال الاخلاقيات اللي تزمط ليا اللعابه، ما دارش الانضباط في الوداد، ما دارش لجنة تقنية، ما دار والو. الناس اللي كتهمنا بالتطبيل، يا رب يا رب الارباب هذا رمضان، يا ربي اي واحد تقول عليا، اي واحد ظلمني، واي واحد دار خذ لي حقي منه، انا وكلتك امري في الغياب ديالي وكل شيء، وما غنسامح حتى واحد. بزاف هو كتسالي وكدوروا ولاد العبد المذنب ولا سير صاحبي دا في داركم. حتى انا شريف عليك والتاريخ نقي في الوداد وغيبقى نقي. وهاد النمرة والله يا خويا تنعذبك. غدا نخدم فيك حتى الاول ان شاء الله، اثنين غنبدا بك حتى الاول. راه درت Truecaller كل مريقل، راه طلعت السمية والكنية ديالك. ندافعوا على الوداد ونهزوا السبان مع جماهير اخرى الا كلاشاتني وعيراتني ماشي غنقول من حقها، فهادشي كيبقى كتهضر عليهم وتتعايرني حتى ودادي بحالي بحالك. ها علاش؟ اشنو ديت ليك انا؟ زيد المريقي ديال بصح ولا المريقي ديال بصح ما تقدرش تهضر عليهم، والله ما تقدر. كتجي كتبان لك انا والله الا بقيت سمحت في حقي بالرب، اي واحد غيطاول عليا كون ودادي ولا يدبر راسو، غنديك فين تعرف القانون ونربيك عاد ندير لك التنازل. حيت من سلم العقاب قل الادب، وكتقلوا الادب بزاف على الرجالة. هاد النمرة ديالك قلت لك غدا قسما بالله عند ال gendarmes والبوليس والشرطة العلمية، وما تجيش تطلبني غنزمطك. دابا غندوزو بكره انا هانيه. زيدوا اللي كتقولوا الطباله. المدرب يتمنى تسير جلس مع شي واحد قول hey wake up this is وداد كازابلانكا ماشي سان داونز. الوداد طيرت بزاف المرات سان داونز. الوداد من 2017 دينا جوج عصبات ولعبنا في demi-finale ات وكلشي. السيمو كوينا الناس جاية في هاد الشتا والبرد، شي جاي من اسفي، شي جاي من الرشيديه، شي جاي من مراكش، شي جاي من المغرب كله. وتا السي حركاس وبوطويل كديروا لينا ها هولا وحركاس تا السي راه حشمت رمضان هذا، تا هذيك سير ديرها لدارك وسير تلعب كره، راك ناقص ازرق انت وبوطويل ناقصين في ال défense، ما كتعرفوش تزيدوا بكره. موكوينا غتلعب milieu بارتور الزمراوي اللي الوحيد نقولوا تقاتل اليوم وكيجري، شي الاخر كلشي واقف في ال milieu. غتلعب milieu بارتور وبيدرينيو والساخي، non ما يمكنش. اسبانيا انا لعباتها واحد الوقت، كان ماطا، كان سيلفا، كان الاقزام الخمسة، انيستا، اش كاين داك النهار واحد دوينا على الكتلة العضلية باش بنادم يصحاح ويدافع، داخل كيتهكم عليا. ملي جيت نهضر معاه قال لي انت من الاسباب اللي جريتو على جبران، وعرفتو حتى هو من جمعية محبي اللعابه. راه هادشي اللي دسرنا اللعابه، خاصنا نوركو عليهم كاملين المدرب باش يعرفوا ريوسهم فين كيلعبوا. باش يتقعدوا يجمعوا معنا ريوسهم. اللعاب غيشوط البالون كتفرج فيه حتى بوطويل، وكتفرج فيها حركاس، وكتفرج فيها الساخي. البيت الثاني ملي كنماركيو البيت الثاني فدوك الظروف حنا اللي كنشدوا la balle، كنديروا ما يسمى بتدبير وتسيير الوقت اللي انت قوي، le temps fort ديالك. ضربتي الاول ماركيتي الثاني، شد البالون، شد البالون وبدا تتضرب وبدا تطيح، وانتم كتلعبوا بحال لاعبين في الجامع، كتقاو الله في الكره. حتى الكره راه ما فيهاش ما فيها لا تقوى، ما فيها اللي غيبدا يهضر ليا اللحية ولا نقول لي سير صاحبي ستر العورة ديالك. كره فيها المضاربة، كره فيها القوالب، كره فيها la grinta، الا ما عندكش والله ما تلعب. نهضروا على الساخي طوني كروس، نهضروا على هذا ينوضوا لك، نهضروا اش كاين. بوهرة جاتو قبيلة كره تعطات ليه ال gazon فازق وكلشي فازق، يهزها لوبيض وقف وبغى يبدا يديرها وكيدير هكا بوهرة وكيديرها. علاش ما نهضروش معاه؟ واش بنادم كياخذ 300 400 مليون في العام، واحد غادي هو جوج ولادو، مصطفى ولد دربنا مول الحانوت كسائر الناس، ولد باب الله عنده جوج وليدات وبنيه ومقاتل معاهم ويهزهم في الموتور ويفزق كله، وانت كتضحك عليه في ال terrain ولا كدير ليه تلعب ولا مخير فيكم يمشي بحالاتو. تلعب راه كنشجعو ويدو واخا ما يدي والو، نتوما مالكم ولينا كنديرو بكم والو، باغيين تركبوا علينا وكتساليو الماتش باغيين تمشيو عند ال virage. علاش باغيين تمشيو عند ال virage وتمشيو عند جمهور الوداد؟ وتصير اصاحبي تريني، سيرو ترينيو واللي كبير عليه داك التوني حطو. ها سيدي اللي ما غيديسكاش العرش وما يتاهلش العصبة يمشي يعطينا اتساع من ال président اخر واحد في الوداد. السلام عليكم. نسى موكوينا جوج ديال اللعابه بريزيليين ودخلوها تلعبهم في هذيك l'état climatique ولا l'état ديال pelouse، وما لعبوا لك حتى في gazon مزيان والشميشه، جيت مدخلهم في الشتا. اي صاحبي شي واحد في دوك اللعابه ولا الناس ديال الصفحة ولا انا ما كان انا كنهضر ب l'anglais ولكن انا ندوي معاك بالعربية اصاحبي، ماشي تدريب في المغرب هذاك. دويتي في ندوه واخا قطعوا من المقطع اللي فات، ولكن موكوينا جمهور الوداد ما عندكش بحالو في جنوب افريقيا، والجنوب افريقيين مبردين علينا، حنا كنتفرجوا باعصابنا ما كنتفرجوش ونديروا vuvuzela طوط طوط، لا يعني انت اللي خاصك تتماشى معانا. المدرب حيدوا ديك الدساره ايتمنى راه دوز ليهم هذيك الرطوبيه. المدرب here we go we love you اشريف، كره لا تلعب بالحب، كره كتلعب بالتقاتيل وتخرج العينين من المدرب. قطوط زورا كان كيتشانق مع les entraîneurs في l'Italie ولعابه كثار والروي كين وكلشي، ما تبقاش الشريف. والشريف انا ودادي كنعترف بالفشل ديالي، انا من 2022 ما ديت حتى لقب، 23 24 دابا 25، لا ما نصبرش، اسمح لي. علاش نصبر؟ علاش؟ لي انا فحالي فحال الناس الدراوش، نخدمو نتقاتلو ونجيو ونجي حتى نحطو لك 150 ديال درهم ولا 50 درهم وندخلو ونشوفو هذاك واحد كيدير لي ها الحركاس. اي انت بالضبط، انت بالضبط هذاك التبوزيق، سمعتي هذاك التبوزيق وداك التبوزيق ديالك السي حركاس، واسمح لي نقول لك على ان تبوزيق ديال هرقاوه سير خليه في داركم. الوداد تلعب تا بوطويل، والبوطويل اللي جيان دوفي وداك قوة الدوران نلعبوا الكره، واللي كيعجبو الساخي ديال دارهم، واللي كيعجبو بوطويل ديال دارهم، واللي كيعجبو اي واحد وكيشجعو اكثر من الوداد ديال دارهم. هذا وقت تحميل المسؤوليات. سيتمنى بركة من الحب، تتقعد سير عند المدرب قول ليه كي خاص تكون لجنة الاخلاقيات اللي تعطل على l'entraînement. L'entraînement ما كنبقاوش عاطينا هاد التكركير، فيديوهات كلهم تكركير، وكاينه شوية الجدية، خاص شوية ديال le sérieux. كنضحكوا ونلعبوا OK، mais خاص الجدية في العمل. علاش يومين ديال الراحة من ورا الماتش ديال بركان؟ علاش؟ اش درتو باش نعطيك انا يومين ديال الراحة؟ لا راه بركان خاصك تجي كتريني في الكار، جاي من بركان ياك وتريني ودير visionnage. الشرفة الوداد بركة من التسيب. رسالتي الى الرئيس والى المسيرين بركة من التصاور. هذيك داك النهار كتعاندني لا مع مدران والسي سعد الدريب في العوض تدافع الوداد في العصبة وتوقف تا كتصور. راه كنا كندويو مع وحده خدات 120 مليون كانت داعيه الوداد. السكرتيره خالتي نوسه، تعلموا تحترموا الوداديين، وتعلموا تحترموا اللي كيدوي بالرجوله، وبارك من القذف والسب. راه الحمد لله 8 سنين فداك اللي جبت لي حاجة وحده خديتها مع طلال كيتفرج خويا بطلال، طلال مسير في الوداد ياك، سولو قول له جا واش هذا ولد الراضي عمرو انت في الوداد ملي بديتي مع سعيد الناصري دخلت عليك بالله، واش هاد اخويا با محمد طلال هاد سعد الدين عديل عمرو بتزكم، عمرو جا شي لعاب، عمرو والو، غيقول لك احترموا السيد، بداو تطاولوا علينا. علاش مريح ليا مايلولا في الاحتياط؟ علاش كتشوف اوبينغ دخلتيه ضد بركان، اردز كومارا، اردز البحيري كياخذ الصحة، نلعبوا سيدي من الاول باش نوقف la défense ديال l'adversaire، كتلعب بلا attaquant de pointe، كتخلي بنادم يلعب براحتو. انا والله ما معصب، والله ما كاعي، بالعكس هذا الشهر كبير عند ربي تعالى، نوضو نتوضاو ونتعشاو ونصليو شوية. وهذا نصيحة ديالي لاي واحد دابا، توضى ليا وصلي ليا واحد 4 ركعات ولا 6 قيام الليل، الله تعايرهمش بالهضره الخايبة، مرضهم ما يهزوش عليك انت الوزر في رمضان تقول ليه ولد الفاعل، لا قول ليه لعبوا ولا سير لداركم، ما تعايروش، لعبوا ولا عطينا اتساع، جيو بكري l'entraînement ولا عطينا اتساع، الجدية ولا سيروا بحالاتكم، l'hygiène de vie وبنادم ينعس بكري والميزان ولا سير بحالاتك، c'est ça la parole. غتعايروا ياك، غتعايروا، غتهز الوزر، غتهز الوزر ديال يوم القيامة، عايرتيه. لا انا اسحب مساندتي للمدرب، الله يحفظك لي يا خويا طلال، الله اكبر. سمعوا لهم اسماعيل الحداد كنحبه، وناجم نحبه، صلاح احبهم في الله، السعيدي النقاش نصير، غيقولك بعدوا من داك الدري، سير تسحر مول ما كاين الصابون ايس فار بوست، الله يرحم لك الوالدين. يلا انا غنواجهك هكا، راجل عليكم انا، اي واحد في المغرب جيب دليل واحد نحيد كلشي. شكرا طلال، وديما الحمد لله خويا طلال jamais de la vie اللي بينو وبينهم هو الشبكة، واللي عنده شي حاجة عطاها لعبد المذنب ولا ابتزت لعبد المذنب يجبد بركة ما غتقدرش تهضر هكا بطريقتي، غتخاف منهم. انا راه نوقف عليهم بالجلون نهضر معاه بحال هكا، لعبوا ولا سير بحالاتك، وكنضحكوا علينا. اش كاين؟ لا كاينه منافسه ديال الجيش، تكلاشاو منافسه، oui كاينه منافسه من طرف الزمامره، كاينه منافسه من طرف الفتح دابا على المرتبة الثانية. يلا زيد. اي هذاك اللعب ديال الدريات، سمحوا لي نشرب واحد شوية الماء، بسم الله. لا يخطيك طلال، النصر من عند الله. اللي يجي يبدا يتقول علينا في هذا الفيسبوك، فيما كان شي هرقاوي مخشي حدا مو كيبدا يجي يبدا يتقول عليك هنا، داكشي ديال الهرقاوه. انا التطبال تسير حيد، تسير الوداد عشنا معاه التاريخ الحمد لله، مع الرتباوي الله يرحمه، مع الدحاني ومع دويده ومع الفاصيلي ومع قيامه ديال اللعابه، ما تعرفهمش انت. انت اللي غتقذفني وتعايرني، خرج دوي بحالي. الى مدرب نادي الوداد الرياضي الخوت، وغنكملوا غدا ياك، غدا انا معاكم، وعد مني والله ما نتزاقل معاهم دابا. الى المدرب انت كتلعب بالتاريخ ديال الوداد، الى حركاس دير لينا، انا اللي غندير لك ها، غنقول لك والله تندخل تنطيحك. الى الناس اللي كتشجع اللعابه، فيما نهضروا مع شي لعاب يبداو يعايروا فينا، تا هما بداو دخلوا قول لهم سير دخل سوق راسك، بركة من الحيس اللعابه، دافعوا علينا شوية باش نوقفوا هذا النادي. اما هاد الحالة ديال الاختلاف وهذا راه غادي نريبوا الفرقة. نوضوا ليا بنادم، يدير شي واحد الخوت، الله يرحم لكم الوالدين، شي واحد يحط الفيديو اللي تماركا فيه البيت الثاني please. ترى كيشوف الساخي وكيشوف بوطويل وحركات بحال هذيك الكره راه زعما ما غيضربهاش هو. الله يرحم لكم الوالدين، مدرب كتعلم علينا بزاف. انا ما غنطولش على بوحمرون، راه علاش ملي كنت كنقول لبنادم العام اللي فات راه خاص بنادم يدافع، والرئيس اللي كان ولا اللي جاي يدافع على الرتبة الرابعة، السرهم هادو يلعبوا في الكونغو وموزمبيق والكاف باش يتحردوا واحد شوية. وبنادم كيدير لها، كيدير لك هكا، تا فين اللعب راه الوداد ديال الشريف. ترى ما غندوزوش عليكم هادشي كله، ما كندير هادشي التاريخ وبزاف عليك، راه غنهضروا معاكم هاد الناس الاخرين اللي داو العصبة، ترى كلهم انتقدناهم. النقاش سعيد تا بنادم راه كيخلي معاك رجلو ضفارو. يوسف رابح اقسم لكم بالرب، ملي كان طوشاك العام الاول اللي غنديو البطولة، رابح في خنيفره. وكنحتجوا عليه. الناس اللي كانت في خنيفره تفكروا هذا الماتش اللي كان ياكد لي هادشي. وملي سال الماتش رابح، ماشي قالنا علاش كتعايروني السي حركاس وما توصلش يوسف رابح. ها ماشي كورسو، ما توصلوش في هاد الدورة كيديرها، ما توصلوش ياك السي، ما دارش لينا ها، ما دارش لينا ها حركاس، والسي ما دارش لينا رابح السي حركاس. لا حيد الصباط. وهذا الخوت اللي كانوا في خنيفره العام اللي كان طوشاك 2014 2005 وطفروا طير وما بغاش يخرج changement. انت مقوينه درتي كلشي اليوم باش ما نربحوش 11 de départ. علاش كتقبى؟ علاش ما كندخلش في avant-centre؟ طلبتي avant-centre دخلو. بوطويل خويا ال physique عندك حيت l'hygiène de vie قوة الدوران، والله ما نعقل عليك. نعم تولوا سيروا بحالاتكم. سمعت السي حركاس داك الطريق دير لينا ها، ما تقدرش على داكشي والله ما تقدر. انا والله داك ولد المحمدية في بلاصة واحد فيكم على ديك ال forme عنده ندخلو يقول اخويا هز دير la détente تضربها بالراس، ما كاش كاين. مالكم؟ يلا من الان فصاعدا العبوا ولا سيروا في داركم. والله تبقينا الوالدة ديالي كتسنى لتحت ومسكينه راه كتقول لي لا صافي راه الوحدة كنسمعها من هنا، والله تا كنسمعها. وانتو تخليو لينا والدينا بحال هكا باش تبقاو تضحكوا ولا؟ حتى حنا الوداد راه واخا تمشيو نتوما بحالاتكم كاملين غنبقاو نشجعوا الى ان يرث الله الارض وما عليها. عيب البيت الثاني تمارك عليكم، عيب. خرجوا عنده ما يمكنش. الله يرحم لكم الوالدين الخوت. انا هادي بغيت ديروا شدوا لي هذيك اللقطة. الله يرحم لكم الوالدين. الله في ال contenu تنعذب لكم الحياة ونبينكم صغيورين هكا كيفاش كتوقفوا في ال terrain. عيب اصاحبي ما يمكنش، ما يمكنش. او انت كتبدا بوكوينه ها انت باش نعطيك راك مسطي، حيت انت مسطي انا نقولها لك، حيت باستا. دابا انت كتبدا بمايلولا في l'attaque مثلا، حيدوا اليوم ما لعبش مايلولا، ولما كنتي كتقول لعابه هزوا la balle باش ناخذوا ال deuxième balle، راه ما يمكنش. وملي دخلتي اوبينغ عاد وليتي باغي تلعب l'attaque placée. اي انت مسطي اخويا اسمح لي. non لا كنبداو باوبينغ وكنبداو بلوش وكنبداو بمايلولا، والتغييرات اللي درتي قبيلة دليل ما نقولش ما كتعرفش كره، دليل على انك كتخربق. ملي دختي انا نخرج الساخي انا ونرجع لورش في بلاصة الساخي كيلعبها وندخل اوبينغ. من 10 دقائق الاولى راه دازو عندنا مدربين راه احسن منك موكوينه، داز عندنا فاندر هارد، داز عندنا يوري سيباستيانكو، 9 ولا 10 الالقاب دازو عندنا. ما كنتي داز عندنا طوشاك، ما كنتيش تغوفل علينا با موكوينه، دافعنا عليك ما خلينا ما درنا في المغرب. جيت تبدا دير لي داك ال coaching، no لا، this is وداد كازابلانكا وشير موكوينه، this is وداد كازابلانكا. انا صبري تقاده مالكم اش كاين؟ سير استغفر الله. واش انا كندي مال اليتيم هنا ولا؟ سير اخويا انا سبعد مننا الحمد لله، اللهم اني استغفرك. صافي ماشي كره هادي، لا هذا الضحك على الذقون وهذه البساله. وبن عبيد oui المنافسة رجع عاوتاني موطيع يحبس، حتى واحد ما كاين poteau في سميتو وما غيكونش موطيع مزيان، حتى هو غنغوتو عليهم وغنقولوا الاخر يحبس. انت كتشوف تا ما داروش ال pression الدفاع، ما دارش السي الساخي طوني كروس، انت كتشوف اللعاب فين موجه le corps ديالو غيضربها لك دابا شوية بوجي. انا ما بقى عندي حتى شي قرعه نشجع اي لعاب، يلا لعبوا رجاله ولا سيروا بحالكم. وقسما بالرب اخويا تنخرج الساخي ونحط في بلاصتو لورش ونزيد اوبينغ، ترى ما غيكذبش علينا اصاحبي، ترى كاع كنعرفوا كره. المهم رسالتي الاخيرة بوحمرونه، واحد النصيحة، اختلاف في الراي الصحة، ولكن ما تشرشموش وما تنقاسموش. طريق وحده دابا، الضغط على المدرب واللاعبين. غيقول لي شي واحد لا ماشي وقت الضغط هذا، واللي ما قادرش يلعب تحت الضغط في الوداد حط اخويا ال tenue وحط ال sac وسير بحالاتك. راه حنا راه طارق دياب راه قال لك في كل 3 ايام لعبنا ماتش، ما كانوش كيأجلوا لينا حنا الجامعة والعصبه، اجلوا هاد العام ياك كنا كنتحداو كلشي، مشيو ال demi-finale، مش كلشي. شي واحد سامي كتب لخونا: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. ني حتى شو لي الاجوبة كاع، برافو عليك. كيجيو هنا استغفر الله، حتى هو الالباني، ابا ذر الغفاري. هاني خص دوروا لي ال parabole اللاعبين والمدربين، ما تسبوش، ما تديش الوزر، زمط، لعبوا ولا سير بحالاتك، لعبوا ولا سيروا بحالاتكم. انا راه اكبر رباح عندي في الوداد هو نشوف الكره في الشبكة. Coupe du monde اللي تابعينا، راه ولد الرادي حضر الاجتماع في الوداد، دار هادي طوطوطوط زوطوطوط والتابعه. سير اصاحبي انت، انا لما كان جيبي عامر ما نمشيش للميريكان، انا راجل خلص عليا حتى واحد، خلص عليا خويا وصاحبي نديبلاصا معانا للمغرب، نعاونو في l'essence، ما نعاون هذاك الشيء، mais برا المغرب طيارة ولوطيل اخويا درويش انا. وعطيوني شوية ديال الاتساع حيت كثرتوا عليا التابعة هادي. سيروا تبعوا مواتكم وخواتاتكم وعيالاتكم وشوفوهم واش كيديروا وحسنوا ليهم، بقاو تابعين انا راه والو الحمد لله. اذا الان نصيحتي الى جماهير الوداد الرياضي، ماشي وقت ديال الترشيم دابا، دابا وقت ديال تزمط ليا اللعابه وتزمط ليا المدرب وتزمط ليا الرئيس. با يتمنى ما كاين والو المعلم، سير دير لجنة اخلاقية وسير شف على دوك اللعابه اللي دسترتيهم علينا تا موكوينه. كره القدم لا تلعب بالحب. coaching مزيان من موكوينه غانسا. يلا زيد يلا. هادو هما النوع اللي خارجين علينا هما هادو. قال لك اسيدي انا في 11 de départ ما كانوش top، كنشوف انا اللي بغيت ياك. ايوا خويا انت راك بارد. انا راه كنشوف هذا راه ال virage الحاسم، الماتش الجاي مع طنجه ماتش صعيب. Oui، وجايين ماتشات اخرين، جايين ماتشات صعاب، لان الماتشات اللي باقيين لينا، باقي لنا الجيش تعادلنا معاهم، باقي لنا الرجاء تعادلنا معاهم، باقي لنا الزمامره تعادلنا معاهم. واش بغيتي نتايا ما نهضروش وتجي نتايا اللي بغيتي ندوي اللي بغيت، ما سوقكش فيا. سير بدا في مرتك وحكم في مرتك وحكم في امك، انا ما تحكمش فيا. هنا نقول اللي بغيت، اطار قانوني واطار محترم، تحكم في مرتك وحكم في امك. اي نو باركه من البساله. يلا دابا اي لعاب كلكم مسالين، يلا لعبوا لا سيروا بحالاتكم، وانتم الاولين والمدرب من وراكم وداك staff technique كامل. بوعشامي اش كدير تما؟ دوي معاه، مساعد المدرب تهضر معاه. ولاد الناس راه مولفين rythme طويل، ماشي تتبقى شاده ليا في ال défense، la construction zéro من ال défense، حيت la charnière centrale ما كتزيدش، ما كتربحش l'espace. والسي الكول دي معاك هاد الكره للدار هاد المرة. بوحمرون غدا ان شاء الله غنتلاقاو من ورا التراويح حتى تصليو كلشي، وغنتلاقاو باش نكملوا الليل دابا ونوضوا نعسوا باش نمشيو نخدموا على ريوسنا، حيت الحمد لله رجال، ماشي بحال هاد موالين النوامر اللي كيصيفط واقيلا مرتو تخدم عليه الصباح وهو كيبقى ناعس باش يصيفط لعباد الله الميساجات. والطنوط تخدم على راسك، تقعد بين ليا. غدا ان شاء الله بوحمرون، والله يرحم لكم الوالدين، ما يفرتكوكمش هاد اللعابه وهاد المدرب. لا دابا تسكعوا الرئيس، تسكعوا لي على بنادم، تسكعوا لي على باش لعبوا سير داركم بخير. وديما وداد وصولوا فائزون، واذا ضربت فاوجع فان العاقبة واحدة. كنعرفوا الحمراء اللي قاد يلعب معنا يلعب، مدرب قادر تبدل من داك التبرزيت ديالك لعب، sinon سير بحالاتك حتى الاول. والرئيس الا ساليتي العام ما رجعتيش للعصبه وما ديتيش كاس العرش، عام فاشل. علاش انا كنقول خليو المنخرطين، خلي الناس تهضر. هادشي ما كيشوفوش الناس، كيشوفوك من انت بغيتي تجمع الشمل. مازال دابا غنجمعوه هكا، ما نتفرتكوش حنايا في الاراء. حنا باغي المدرب يحترم فلسفة الوداد وتاريخ الوداد، ما غيجيش هو يورينا الكره. ولعابه تلعب جري ولا سير بحالاتك. واللي بغى الساخي يدي لدارهم، واللي بغى بوهره يدي لدارهم، واللي بغى لورش يدي لدارهم، واللي بغى فلان يدي لدارهم، واللي بغى اي لعاب بطولي يدي لدارهم. ما كنعرفوا نادي الوداد الرياضي. السلام عليكم. التكاوريه دابا على البشرية باش يجمعوا معنا ريوسهم، هادو راه كيديروا كيلعبين البحر. انا غادي نمشيو الحمد لله، غدا نتلاقاو، نوضو نتوضاو ونصليو ونقصيو، ولا اله الا الله محمد رسول الله. الطرا ديما وداد خويا راسك. السلام عليكم.